هاي جايز، كيفكم؟ ايش اخباركم؟ اليوم رح نلعب باسورد اللي هي هذه. يلا باسو أعلمكم خاصية جديدة وأتوقع أغلبكم عارفها. الفيديو هذه ندخل عليها نلاقي فيها أشياء نقدر الناس يدخلون مع بعض، بس أنا لا، لأن ما عندي أحد الحين. يلا هذه بعدين كل شي ثابت فيها.
يوجد حوادث بهذه الرسالة. ما عليكم، هذه رسالة من شخصين. تك. باي، بكمل الفيديو الجاي، بس راح أسوي إعلان عن اشتراك من تك.